كان بيخاف من حاجة؟ كان في حاجة بتخوفه؟ كان كنت بتحس ان هو وحيد؟ لا، ما كانش بيخاف من حاجة، بالعكس كان قوي جدا، يعني شخصية قوية جدا، و بس كان قلبه يعني قلبه طيب، يعني كان هو طيب جدا ودايما عايز يبسط كل اللي حواليه، عارفة؟ بس يعني he loved everyone you know و I'm sure he knew ان كل حد كان بيحبه كمان. بس طبعا لما الواحد يخسر ابوه ويخسر امه ويخسر جدته وعمه وخاله وخاله كل وجده وجده ورا ورا بعض، بعض، يعني ربنا طبعا. وطبعا كان مربوط بيهم جدا وكان بيحبهم جدا وكان ساند عليهم، يعني هم they were like his strength. طبعا كانوا قوته. ف طبعا دي took its toll عليه، يعني كان يعني صعب ان الواحد يفضل يستحمل يعني one death after the other you know. بس هو كان شخصية قوية جدا و I always looked up to him كمان. دايما بتبص له بفخر وتحس ان ده اخويا الكبير. كنت بتتفرج وكان له على مبسوط بيه. طبعا كنت بتفرج يعني على بعد كل حاجة. رمضان كان عنده كلبش، فقلت له يا هيثم ايه ال... ما كنت بكلمه كمان لما كان بيصور، كنت بتكلم معاه وكان دايما بيقول لي يعني انا رايح اصور وهكلمك بعدين. كان مرة في العربية عمل لي فيس تايم وهو سايق going home من الشغل، فكنا قريبين من بعض، يعني كنا we always used to feel ان احنا يعني we are together. أظن والدك كمان لأنه ربى هيثم، يعني وعاش معاه هيثم في بيته فترة، والدك كمان بيحب كان هيثم بيحبه جدا، وبالتالي بيحاول يقرب العلاقة دي كان بينهم. بيحبه جدا. ويعني to be honest معاكي، يعني لما اتجوز أمي يعني كان هو بياخد باله من هيثم، يعني كان بيعامله كأنه ابنه بالظبط، طبعا كان بيجيب له كل حاجة، وكان يعني وهو كان بيربيه وهو صغير، يعني وكان أبوه بيحبه جدا وكان أبويا بيحبه جدا وهو بيحبه جدا، كان دايما يقول له بابا، يعني كان ليه أبين. ولغاية دلوقتي يعني بابا بيحبه جدا، يعني كان دايما بيتكلم عليه ودايما بيسأل عليه وبيكلموا بعض، بس أنا كنت بكلمه أكتر طبعا. بس انت ما لحقتش الدفنه بس جيت على عزاك، كنت يعني قادر تستحمل انك تيجي لحظات الدفن؟ كنت عايز تيجي اللحظات دي ولا؟ طبعا يعني صعب ان الواحد يعني يشوف اخوه وهو ميت، you know it's like you don't want to see it، بس في نفس الوقت يعني ده اخويا، لازم ابقى I have to be there I have to be لازم next to اكون him. موجود. طبعا لازم يعني وانت واقف امبارح في العزاء جنب اصحاب هيثم الفنانين محمد امام، خالد سرحان، عمر متولي، شباب كتير كانوا واقفين، يعني I was قالوا لك ايه؟ هم بيقولوا لي باقي في حياتك وكلنا كنا بنحبه we wish ان احنا كنا قربنا ليه اكتر، بس you can't change the past you know. بس تقدرش تغير لا الطريق. خالص، بس at the same time يعني I was so thankful ان كل حد جه، يعني كل نجوم مصر نزلوا عشان مصر كلها يحزوا. جت، نجوم ومواطنين. وانا حسيت كمان حسيت بالحب، يعني حسيت بالحب ليه، يعني it was although يعني طبعا I wish he was here it was still very nice feeling انه يشوف لو يا ريته احس كان ان هنا كل حد عشان بيحب. يشوف.